الا كنتي كتقرا في sixième ولا في الباك وعندك فكرة انك دير الهندسه، تبع معايا دري حتى الاخر، حيت اليوم غادي ندوي لكم على المدرسة الوطنية للعلوم التطبيقية l'ENSA. الهدف ديال هذه المدرسة هذه هي تخرج لنا مهندسين في بزاف ديال les domaines، بحال l'informatique، بحال l'agroalimentaire، بحال l'industrie وال logistique وبزاف ديال les filières الاخرين. ولكن اهم حاجة بالنسبة لك انت هي تعرف كيفاش تقدر دير بعد هذه المدرسه. خاص توفر فيك جوج ديال الشروط اللي مهمة بزاف. اول حاجة تكون البكالوريا ديالك علميه، يعني تكون sciences maths، PC، SVT، ولا بكالوريا مهنيه، ولا بكالوريا تقنيه. والحاجة الثانية اللي مهمة بزاف هي تجيب النقطة اللي كتخول لك باش انك دوز ال concours ديال هذه المدرسه، اللي كتحسب 25% من النقطة اللي كتجي في الجهوي، وكتزيد عليها 75% من النقطة اللي كتجي في الوطني. فاش كتجمعهم خاصهم يعطيوك ال seuil ديال هذا العام اللي كيدوزو ال concours. ولا خدينا النقطة ديال 2023، كانت 12 بالنسبة ل sciences maths، كانت 14 ونص بالنسبة لل physique، وكانت 15.